قولي لي بتحبيني. رمزي ما علق على يلي قالته جينا. قولي لي. بس يلي عم بيبرم براسه، بس أنا عندي إحساس إنه في شي مغير أخطر مما بتتصوروا، كأنه في شي عم بيبرم براسه بس ما بده يقول. وين كنتي؟ يومياً خلال شهر رمضان المبارك على LBCI وال LDC.